إن كنا قد متنا مع المسيح نؤمن أننا سنقوم معه أيضا. مت معاه في إيه؟ وهقوم معاه في إيه؟ ولا يكونش قصدك بس على طقس المعمودية اللي بيتم في بداية حياتي الإيمانية أول ما بدخل الإيمان؟ ولو هو ده اللي هيغيرني بس مش مجرد الباب اللي بيتفتح عشان أكمل، طب أنا ليه ما بتغيرش ب 180 درجة؟ ليه مش ببقى خلاص كده ما عنديش أي ميل للخطية وبتغير وشخصيتي بتتغير تماما؟ سلام ونعمة، ازيكم؟ اتمنى تكونوا بخير. النهاردة معادنا مع الحلقة ال13 من كتاب التدريبات الروحية للكاتب الامريكي دالاس ويلرد. ربنا يدينا بركة ونتعلم ونتبارك كلنا. ابقوا معنا. في بداية القرن الثاني الميلادي، يعني بعد مضي 100 سنة تقريبا ميلادية، في بداية بقى القرن الثاني، في واحد اسمه ميليتوس الساردسي. الراجل ده كتب كتاب اسمه النفس والجسد والذهن. الكنيسة الرسولية الأولى في بدايتها كل الآباء اللي في الأول اهتموا جدا بحتة إن احنا ما نفصلش الناحية الجسدية أو النفسية أو علم النفس المسيحي عن الحياة الروحية، وما كانش في حاجة اسمها إن علم النفس المسيحي معناه إن أنا كده بقلل من الناحية اللاهوتية أو الناحية الروحية للموضوع. لا، الكلام ده مش حقيقي. كان في حالة من الربط. كذلك في بداية القرن الثالث كان في واحد اسمه ترتليان من الكنيسة الرسولية الأولى كتب لنا كتاب اسمه النفس. علم النفس المسيحي زي ما قلت لكم كان واخد حقه جدا في الكنيسة الرسولية الأولى، ما كانش معزول زي ما دلوقتي ممكن يكون معزول شوية. وده ياخدنا لنقطة مهمة، إن بولس الرسول نفسه ما كانش مجرد رجل لاهوتي وخلاص، لا ده كان فاهم كمان علم نفس جدا، وكان فاهم قوي في تفاصيل علم النفس، وعرف ان هو يوظفها. وفي الحلقة النهاردة والحلقة الجاية كمان هنتكلم قوي في التفاصيل وفي الآيات هو اتعامل ازاي مع النقطة دي. ده على عكس علم النفس الحديث خالص، لأن عندك مثلا أتباع سيجموند فرويد لما كانوا بيعالجوا العملاء بتوعهم أو المرضى بتوعهم كانوا بيفترضوا فرضية في منتهى الخطورة، ركزوا فيها قوي، إن إيمان العميل أو إيمان المريض بوجود الله وإيمانه بوجود إله في الكون ده في حد ذاته معطل عن العلاج، وإن كده العلاج بتاعه هيتأخر. ليه؟ لأن هو مؤمن بالخرافات اللي بتقول إن في الله. ده تعليم سيجموند فرويد، وناس كتير جدا من أتباعه بتفكر بالطريقة دي، وقلة قليلة جدا اللي ما بتفكرش كده. تعالوا نفكر بطريقة تانية. لو احنا فصلنا علم النفس المسيحي عن اللاهوت هنلاقي نفسنا امام بعض المشاكل الكتابية اللي مش عارفين نرد عليها، وهنلاقي نفسنا بنرد عليها من منطلق السفسطة وخلاص، ان احنا بنرد بمجرد كلام لكن مش عايشينه. زي مثلا في روميا 6:8 ان كنا قد متنا مع المسيح نؤمن اننا سنقوم معه ايضا. لو انا مش فاهم الموضوع، مت معاه في ايه وهقوم معاه في ايه؟ ولا يكونش قصدك بس على طقس المعمودية اللي بيتم في بداية حياتي الإيمانية اول ما بدخل الإيمان؟ ولو هو ده اللي هيغيرني بس مش مجرد الباب اللي بيتفتح عشان اكمل، طب انا ليه ما بتغيرش ب 180 درجة؟ ليه مش ببقى خلاص كده ما عنديش اي ميل للخطية وبتغير وشخصيتي بتتغير تماما؟ لان انا مش عايش الموضوع، لان انا مش عايش الآية، فاكرها مجرد آية اتقالت على حادثة تاريخية وخلاص. في كولوسي 3:2 اهتموا بما فوق لا بما على الارض، لانكم قد متم وحياتكم مستترة مع المسيح فالله، فاميتوا اعضاءكم التي على الارض. ايه ده انا مطلوب ان انا اميت اعضائي؟ ده في اكشن مطلوب مني بس انا مش عارف اطبقه في الواقع العملي. طب اعملها ازاي؟ الكلام ده بقى بيودينا في حتت خلتنا نتعامل مع بعض المفاهيم الكتابية اللي هي واضحة جدا وسهلة جدا، واضحة وضوح الشمس، على انها طلاسم. يعني مفهوم كتابي واضح ما يختلفش عليه اتنين، انا مش عارف ايه علاقتي بيه. مثلا انكار النفس، حمل الصليب، صلب الجسد، خلع الانسان العتيق ولبس الانسان الجديد، الاتحاد بالمسيح، الخضوع ليه، إماتة اعمال الجسد، تقديم اعضاء الجسد آلات للبر، تقديم الجسد ذبيحة حية، الخضوع للروح القدس وان هو اللي يقودني في خدمتي. يعني ايه يقودني في خدمتي؟ انا خدمتي ببساطه ان انا بحضر وبقول الدرس او بتصل افتقد او بعمل مش عارف ايه او بقف اصلي شويه. يعني ايه الروح القدس يقودني؟ دي صعبه قوي دي. ده الروح القدس ساعات كتير بسبب تصرفاتنا الغلط ونمط حياتنا الغلط وسلوكياتنا الغلط واختياراتنا بيبقى حزين، بيبقى مطفي، فاحنا بنطفيه وبنحزنه. طب عشان يقودني دي مشكله، ده لازم بقى ان انا امر بعمليه تقديس وعمليه دوام ثابته، ويا عالم بقى انا كده هبقى ماشي صح ولا لا؟ طب هيجي ولا مش هيجي؟ ايه الوضع؟ فاحنا بنستعيد عن ده بالتحضيرات والتنظيمات وسائل الايضاح وطرق الجذب او عوامل الجذب. فاكرين بولس الرسول لما كان يبقى عايز يروح يبشر في حته يقول لك فمنعه الروح؟ بصوا جمال الكنيسه الرسوليه الاولى، بصوا الوضوح، بصوا الشفافيه. الحاجه اللي احنا مفتقدينها دلوقتي، منعوا الروح يروح الحته الفلانيه. في لوبوس لو تاخدوا بالكم يقول لك الروح كان بيخفيه من حته ويظهره في حته ثانيه ويلاقي نفسه في حته ثالثه، ويبقى بيكلم واحد والواحد ده يبص حواليه مره واحده ما يلاقيش في لوبوس. ايه ده؟ حاله خضوع كامله للروح القدس وتقديس ونمط حياه معين خلى الروح القدس بيستخدمه كاداه
يضيعها في ايده. موقف من مواقف بولس الرسول كان على قلبه قوي ان هو يروح كنايس اسيا الصغرى، تقريبا كان عايز يروح افسس او حاجه، يقوم يجي له الروح القدس في رؤيه او في حلم ويقول له راجل مكدوني، راجل من اليونان، يقول له اعبر الينا واعنا. في الروح القدس يلفت نظرك لاولويات الخدمه، مش للي انت عايز تروحه من وجهه نظرك ان هو صح، لا انا عايزك تروح حتت معينه لاهداف تانية. احنا ساعات كتير بنخدم بنوايانا الحسنه وبقدراتنا الشخصيه وباختياراتنا وباولوياتنا اللي احنا بنرتبها، مش بالخضوع للروح القدس. وبسبب كده ساعات كتير بنفشل في ان احنا نقدم مشوره كتابيه او ارشاد كتابي لحد ونساعده على خطوات عمليه يتغير بيها، لان انا مش عايش اللي بقوله. انتوا فاكرين السيد المسيح كانت اغلب مشاكله مع مين؟ الكتبه والفريسيين. سيبكم من الفريسيين، تعالوا نركز في الكتبه. الكتبه دول ما كانش فيه مطابع ساعتها، ما كانش فيه حاجه اسمها مطبعه دار الكتاب المقدس او مطبعه دار الهلال او اي مطبعه من اي نوع. الطريقه الوحيده لنسخ الكتب المقدسه ان الكتبه دول يقعدوا يكتبوها، يقعد يكتب الكتاب المقدس. فكانوا حافظين الكتاب المقدس، حافظينه صم، ما عندهمش اي مشكله. لو تاخدوا بالكم هيرودس لما جاله المجوس وقالوا له ان فين المولود الملك، جاب الكتبه او استدعى الكتبه وسالهم المسيح هيولد فين، نداهم وسالهم. فهم طبعا اللي هم ناسخين الكتاب فحافظينه صم، يا معالي الملك او يا سياده الملك ده هيتولد في بيت لحم اورشليم. فالكاتب حافظ الكتاب المقدس وحافظ ايات. الله يا رب، امال انت كنت زعلان منه ليه وعمال تبكتهم ليه وتطلعهم مزيفين ليه ومرائين ليه واحذروا من خمير الكتبه والفريسيين وكلام صعب قوي. بكده تكون انتهت حلقتنا النهارده، اتمنى كلنا نكون استفدنا. من فضلكم ما تنسوش اللايك والشير لو انت بتتفرج على الفيسبوك، وما تنساش السبسكرايب وتفعيل الجرس لو انت بتتفرج على اليوتيوب عشان يوصل لنا كل ما هو جديد، سواء فيديوهات مشورة زوجية او الكتاب اللي بلخصه دلوقتي او الكتب اللي جاية او حتى فيديوهات التسبيح والترنيم اللي بالجيتار. اسيبكم في رعاية المسيح، سلام.